السلام عليكم. فدائما في إطار موكبة الطلبة ديالنا للدخول الجامعي 2020-2021. فكيف ما شرنا من قبل فكان مجموعة ديال الأشياء اللي كنخصها تضاف بالنسبة للتوجيهي باش يمكن لنا أننا نوقفوا هاد المسألة ديال لا كونديداتور تمايا، لأن كان بطبيعة الحال عندهم بزاف ديال لي زيتابليسمون كما كتشوفوا في لانسا، في لو ان سي جي، الاف اس تي، لو اس تي، الى مجموعه ديال المدارس باش يمكن لك تشارك كلشي في سيت واحد باش يبقى النزاهه الى اخره. يعني كنطرح مشكل ديال لو ديبو ديال البكالوريا ديال لي ليست، يعني لي ستوديون اللي كيكونفيرم البلوكاج اللي كيكون. اذا فكانت المرحله السته هي مرحله مزيانه اللي باش تلتحقوا بها مجموعه ديال الطلبه رغم بعض المساوئ اللي كانوا فيها كيف ما شرنا بالنسبه لبعض الطلبه اللي ما قدروش انهم يعاودوا الترتيب. وباش نقدروا اننا نوقفوا هذه المساله لان ما عادش التلاكم بقات بحال هكاك، دافو دي الطريقه اللي كنا قلنا هي لوائح انتظار، ان كل مؤسسه غادي دير الطلبه اللي عندهم تمايا والطلبه اللي راغبين في الالتحاق وغادي دير لوائح انتظار وغتخصص ايام للتسجيل. وبطبيعه الحال كما كانت كتعمل من قبل، بطبيعه الحال هي مساله اللي شويه الواحد خصو يصبر لانه غادي نمشي لتما ما نعرفوش توصلوا النواب ولا ما توصلوش الى اخره. غادي نشوفوا كل مؤسسه كيفاش غتجيري هاد المساله هذه. اذا غندخلوا لبعض المؤسسات نشوفوهم يعني شنو عاملين بحال دابا لانصاد فاس. عندنا هنايا لانصاد فاس، ملي كندخلوا هنايا كنلقاو افي aux étudiants admis à la liste d'attente cycle préparatoire ديال اليوم لو 26 اكتوبر. اذا هنايا كاين لي كونديدا دو لا ليست نيميرو 1 هي غادي ناخذوا هنا doivent faire leur inscription définitive à l'INSA de Fès du lundi 26 octobre au mercredi 28 octobre. اذا هنا تعطاتهم يعني 2 3 4 باش ممكن انهم يعملوا هذا التسجيل من 10 حتى ل 3. كاين ان دوسي دانسكريبسيون داكور، وكاينه لا ليست داتون 2. اذا لا ليست داتون 2 سيتادير les étudiants هنا اللي ما عادش اللي عادي تسال هاد لا ليست ils vont passer la liste 2 qui seront convoqués selon le nombre de places vacantes. اذا هنايا selon les places vacantes عادي يعني عادي تافيش هاد يعني الانسكريبسيون ديال هاد les étudiants. Les candidats intéressés doivent déposer uniquement une photocopie de leur bac numéro de téléphone du lundi 26 octobre au mercredi 28 octobre من 10 حتى 3. فوالا. اذا هنايا لو كلاسمون دون لا ليست سيتيغار. اذا في هذه اللائحه هذه غادي تكون لي زيتيديون كي سون انتريسي هنايا خاصهم يديبوزيو اونيكمون واحد فوتوكوبي ديال البكالوريا ويكون مكتوب فيها لو نيميرو التليفون ديالها تمايا اما في لو ما غادي يشرحوا لهم باش الا ما جاوش هاد الطلبه ديال لا ليست 1 حنا غادي نشوفوهم. اذا لي زيتيديون ديال لا ليست 1 هما هادو. فوالا. اذا ما جاوش اذا هي لا ليست فيها من واحد كلاسمون ديالها حتى 26. فوالا 26 étudiants. اذا هاد لي زيتيديون نورمالمون كنظن بانهم يعني كانت عندهم لادميسيون في لا فاز 6. ils ont répondu par j'accepte définitivement وما جاوش جو كرو. دونك هاد لي زيتيديون يقدروا يكونوا معاهم شي وحدين اخرين داخلين تمايا. اذا كان 26 سيتادير 26 بوست ناقصه تمايا. الا ما كانوش هاد لي 26 étudiants n'ont pas répondu par j'accepte définitivement يقدر يكون اقل. فوالا. اذا هذا عير داير مساله يعني تخمينيه وصافي. لا ليست داتونت 2 غادي نشوفوا لا ليست داتونت 2 هذه غادي تكون هذه اكيد انها يعني تخادت من الناس اللي كان عندهم رغبه انهم يلتحقوا بهذه المؤسسه. غادي تلقاو فيها يعني عدد اكثر. اذا هنايا نشوف شحال خداو 200 واحد. اذا فوالا. اذا من هاد لا ليست الثانيه ليست داتونت هذه الثانيه الا ما التحقوش لي زيتيديون من هاد لا ليست الاولى في لي انسكريبسيون الاخرين راه غادي يتصلوا بهم. يعني هادشي اللي كاتبين الاخرين غادي يتصلوا بهم عبر الهاتف. فوالا. يعني ابارتير من لو 28 اكتوبر. داكور. ولكن خصهم يوضعوا حتى هما يجيو يوضعوا. اذا سون كونفوكي selon le nombre de places vacantes et le classement dans la liste à cet égard. Les candidats intéressés doivent déposer uniquement une photocopie de leur bac
numéro de téléphone plus un numéro de téléphone du lundi 26 au mercredi. إذا هادو عادي يجيو حتى هما في هاد البيريود عادي يوضعوا لاكارت ديالهم يعني الهاتف ديالهم والبكالوريا باش الا كان ان مونك يفون لي زابلي. ولكن ان دوسي دانسكريبسيون ها هو هنايا خديتو لو دوسي دانسكريبسيون فيه لاتيستاسيون اوريجينال ديال الباك دو فوتو ديال l'attestation de baccalauréat certifié conforme, deux photos de la carte nationale, deux photos de le relevé de notes, il y a comme 4 photos d'identité récente, 2 enveloppes timbrées portant l'adresse du candidat et le dossier médical. Voilà. إذن هذا فيما يخص الانسا ديال فاس. إلا دزنا لإيتابليسمون أخرى غندوزو هنايا لإيتابليسمون ديال فاكولتي د سيونس تكنولوجي يعني لإف اس تي ديال بني ملال. هنا غادي نشوفو لي كانديدا convoqués pour s'inscrire à la faculté des sciences techniques de Bni Mellal. Liste d'attente sont invités à déposer l'original du baccalauréat le mercredi 28 octobre. إذن هادو حدو نهار واحد هو le 28 octobre. Voilà. نشوفو plus de détails. إذا هنايا غادي نشوفوا عندنا هنايا لا ليست غادي نلقاوها وغادي نلقاو شنو هما يعني الوثائق اللي خصهم يدليو بهم. إذا هنا لي ستوديون كونفوكي بور s'inscrire à la faculté des sciences techniques de Bni Mellal. Les d'attente sont pris de remplir le formulaire de prescription. إذا ها هو هنايا غادي نشوفوا هذا الفورمulaire. فوالا غادي ناخذوه. إذا يكون formulaire et de présenter à l'établissement et de se présenter à l'établissement selon les rendez-vous. Il y a des rendez-vous qui leur ont été attribués sur la convocation menu des pièces suivantes. Voilà. إذا هنا كاينين des convocations. إذا هادو غادي يكون عندهم des convocations peut-être نشوفوهم هنايا. إذا هنا attestation originale خصهم يجيو معاهم. Voilà, كبرنا شويه باش تبان. Attestation originale du baccalauréat, 3 copies légalisées du bac, 2 photos d'identité récentes, 2 copies légalisées de la carte nationale, 2 extraits de naissance. إذا هنا les étudiants se présentent واخا نشوفوا هنايا يجي lui-même pour l'inscription. إذا كاين parcours الأول هنايا هما غادي نشوفوا. إذا هنا كاين هاد لا ليست يعني فيها واحد الطلبة خصهم يدخلوا يشوفوا exactement le nom ديالهم واش كاين. إذا بالنسبة ل MIPC لا ميم شوز. فوالا. إذا حتى هي فيها واحد اللائحة. ثم دايرين اللائحة ديال BCG. فوالا. إذا فيها واحد العدد اللي هو مهم. إذا 8 ديال لي باج. لأن بطبيعة الحال ليتيديون غادي يلقى هاد اللوائح ممكن أنه يلقاهم ولا يعني بطبيعة الحال غادي يلقى الاسم ديالو تما لقاه نشوفو. اذا هنا الفورمولير ديال برينسكريبسيون. فوالا كنا ضغطنا عليه. فوالا اكسي نو ديزولي. فوالا هنايا فاكولتي فوالا. اذا هنايا برينسكريبسيون اون لين. اذا هي هذه هنا كيدخل وكيلقى لو كود مسار ديالو نيميرو التليفون الى اخره. اذا فاكولتي سيونس تكنولوجي بني ملال. اذا هنايا هذا هو فيشي اللي عادي يملا. إذا هنايا البرينسكريبسيون هنا يديرها. فوالا. إذا كنت بغيت ندخل بشي كود. إذا فوالا ليتيديون غادي يدخل لهنايا غادي يدير الفورمول يعني بو كومبلير الفورمولير ديال البرينسكريبسيون. يقدر يلقى دي بروبليم دابا في الأول حيت يلاه كتلونسا هادشي. نشوفوا اوتر ايتابليسمون. اذا كانت عندنا ليتابليسمون هنايا ديال لانسام دو كازا. اذا نتا لانسام دو كازا كاينه هنا ليست داتونت بور لاكسي او لانسام كازابلانكا. فوالا اون فوا كليكي نشوفوا شنو عاملين هنايا. اذا بالنسبه لهاد لي زيتيديون هنايا فوالا dans la limite des places disponibles il est porté à la connaissance des étudiants ou les candidats figurant sur la liste d'attente. اذا نشوفوا هذا liste d'attente de remplir obligatoirement le formulaire de confirmation. Voilà, il y a un lien de confirmation ci-dessous afin de définir la liste définitive des candidats avant le mardi 27. Avant demain. Donc, غادي نشوفوا هاد المسألة هنايا ها هما. إذا هاد لي زيتيديون هنا اللي غيكونوا في هاد لا ليست. فوالا شنو خصهم هنايا خصهم يدخلوا pour remplir هاد الفورمulaire de confirmation. باش ياخذوه بعين الاعتبار لهاد لي زيتيديون هادو شكون غادي يجي وشكون ما غاديش يجي.
فوالا. ولكن هنا مازال ما داروش لو ديبو، عاد يديروا واقيلا اون ليست ابخي. اذا هنايا هادو دو رومبليغ اوبليغاتومون لو فورمولير دو كونفيرماسيون سي افان دو ديفينير ديفينيتيف. فوالا، اذا هادشي اللي غادي يعملو لي ستوديون ملي غيدخلوا هنايا غادي يملؤوا هاد البطاقه اللي فيها لو نون لو برينون كود مسار ثم لا كارت ناسيونال ديالهم. غادي يجيهم واحد ميساج، وهاد لي ستوديون هنايا اللي كونفيرماو هما اللي غيكون عندهم واحد لا ليست اخرى باش يدخلوا يتسجلوا ديفينيتيفمون. نشوفوا ايطابليسمون اخرى كاينه ليست داتونت بالنسبه لانسام دو مكناس. فوالا، بروميير ان لانسام دو مكناس. يعني هنايا نشوفوهم شنو عملوا. ليست داتونت هما عاملين اكسيون بروميير اني دي زاني بريباراتوار دو لانسام دو مكناس. فوالا، اذا هنايا لي كونديدا دو لا ليست d'attente figure sur le lien. إذا هنا غادي نلقاهم sont invités à se présenter le 27. إذا le 27 et le 28 de 9h à midi et de 14h30 à 18h. فوالا، إذا هادو هاد لي زيتيديون اللي غيكونوا هنايا هاد لا ليست هما اللي خصهم يحضروا في هادوك اللوائح. إذا غنشوفوا هنايا لو نومبر، هنا كاينين 4 ليست. فوالا، هنا تكون واحد 60 إلى آخره أو أكثر. إذا هنايا غادي يكون واحد العدد معدد يعني محدد. إذا هاد لي زيتيديون هادو خصهم يدخلوا بروسيدور، يعملوا بروسيدور اللي عملوه لي زيتيديون اللي قبل، يدخلوا سيغ لو ليان ديال برينسكريبسيون ثم امبريمي اوبليغاتوارمون لو روسو، ويجيب لورجينال ديال البكالوريا، كوبي دو ريليفي دو نوت ثم كوبي ديال البكالوريا، كوبي ديال لا كارت ناسيونال و 3 فوتو ديدونتيتي ريسونت. فوالا، يكريغ لو نون، يكتب لو نون ديالو في الظهر ديالها. إذا هاد البرينسكريبسيون يزيد عليها هاد الدوسي هذا ويجي بوغ ديبوزي. هنا حدوش يعني بالافواج من دايرين لو 27 حتى لو 28. اذا من 3 ولا 4 من 9 ل 12 الى اخره. اذا هاد لي زيتيديون هنايا هما مدعوين لهاد المساله هادي. اذا في الغالب كنظن بان في هاد المرحله غيكون يعني تو لي زيتابليسمون غادي يحققوا داك البلان ديالهم. الا كان بقى شي خصاص يعني عاد زاد لي ليست اخرين وصافي، وبالتالي غتكون لا جيستيون بلو فاسيل افيك لي زيتابليسمون، لان كل ايتابليسمون الفا جيري سويفون يعني لو بوزوان اللي مازال عندهم. كيبقاو لي ليست يعني كيجيو من توجيهي اللي فيها لو ميريت. فما كاين لي ليست هادو راهم الكلاسمون ديالهم راهم كلاسي سويفون يعني توجيهي اللي عطاهم هاد اللوائح فيها لي ستوديون كي تي انتريسي ولا كي سون انتريسي بار لانسام دو مكناس. نخداو منهم هاد العدد وغيدوزو لاعداد اخرى في حاله الى يعني ما كانش هاد لا ليست كافيه. اذا كنظن بان مجموعه ديال لي زيتابليسمون غادي يكونوا يعني سي بون غيديروا لو بلان ديال الانسكريبسيون ديالهم. يعني لان صراحه ملي كتشوف دي زيتابليسمون بحال هكا لانسام دو مكناس وهذا كتلقاهم مازال يعني ما استطاعوش انهم يديروا 100% يعني الانسكريبسيون ديالهم، بمعنى ان راه كاين دي زيتيديون اللي داروا جاكسيب ديفينيتيفمون وما جاوش حطوا في ليطابليسمون البكالوريا ديالهم لظروف معينه، او لانهم تقبلوا في شي مؤسسات اخرين وكان عندهم يعني كان عندهم خيار اخر. لان هنايا كاينه بعض مجموعه ديال الظروف اللي الواحد ما يقدرش يعرفها. ولكن يعني هكا كتبقى مساله يعني بشكل ان هذه المؤسسات يعني ما استطاعوش انهم يديروا حتى ديال المراحل ومازال ما استطاعوش انهم يعملوا يعني لي زانسكريبسيون 100%. اذا هذا كنظن بانه حل مزيان. يعني هذا حل غادي نستطيعوا من خلاله اننا نوقفوا هاد المساله هذه ديال المراحل وديال لي فاز. الا تزادت عاد تزاد هاد لا ليست الاولى، وكاينه اللي يعني اللي متوقعين ان يقدروا في لا ليست الاولى هذاك داروا حتى لا ليست الثانيه بحال ما دارت هنايا ديال لينسا ديال فاس، وضعت حتى لا ليست الثانيه باش في حاله ما يعني استنفذات هاد اللائحه الاولى دوز مباشره اللائحه الثانيه. اذا بلا ما نمروا عاوتاني مره اخرى على توجيهي ونشوفوا ونديروا دوك المراحل كامله. اذا هنايا شنو الطلبه مدعوين ان كل واحد عارف المؤسسات اللي دفع عليهم. اذا
فمازالين تمايا لي زيتابيسمون يسوفي دو سو كونيكتي باش يعرف لي زيتابيسمون اللي تبع ليهم. اذا السيت راه اوفير، بحال ما شي واحد نسى على لو نومبر د المؤسسات اللي عندهم، وغادي يمشي باغ اوردر دو ميريت، غادي يدخل المواقع ديالهم. ولا انا نحاولوا نديروا هاد اللوائح نوضعهم في هاد الفيديو هذا النيت. اشاك فوا تبان شي مؤسسه انا غنوضعها، غادي نزيدها في صندوق الوصف. اذا غادي ندير لي ليست وندير لي سيت اللي كاينين افير ميزور لي ظهور كل مؤسسه. اللي ميمكنش ليها كل شويه نعمل فيديو على واحد لوائح ظهروا جديده. ف يعني مجموعه ديال المؤسسات غادي يلونسيو حتى هما لي ليست داتون ديالهم. اذا شنو غادي نعمل فيما تكون شي لائحه فانا غنزيدها في صندوق الوصف، وبالتالي ونكتب تمايا المؤسسه، ثم الطلبه يدخلوا لو ليان ويشوفوا مباشره لاباج اللي غادي تعطيهم هاد اللوائح والاجراءات ديال التسجيل. اذا نتمنى التوفيق للطلبه ديالنا في هذه المرحله الإضافية، وإلى اللقاء في فيديو آخر إن شاء الله.